يسطا احنا هنلعب الفرقه دي ازاي؟ هنلعب بورتو وبرميراس ازاي؟ اقنعني، فهمني احنا هنلعبهم ازاي؟ يعني كل حاجه وارده في الكوره، بس في الماتش ده النهارده بالميراس وبورتو اتعادلوا 0-0، او امبارح يعني اللي هو كان بالليل اتعادلوا 0-0، وكده خلاص ترتيب المجموعه الاهلي. وبعد كده يجي التلاته تاني، مش فاكر ترتيب المجموعه اللي هو النادي الاهلي بيقول لك اللي هو متصدر على المجموعه، ماشي بالحروف الابجديه، متصدر على المجموعه ان هو اقل فريق اخد انذارات. ده الفيفا هي اللي منزله كده. فالنادي الاهلي متصدر المجموعه 1-1-1-1. فتخيل لو انت كنت كسبت الماتش، كنت هتبقى معاك 3 بونت. كل الفرق ديت 1-1 ما عدا انتر ميامي 0. هتتعادل تصعد، تاخد لك نقطه من اي حد. كده المجموعه اتصعبت، كده انتر ميامي، كده بورتو خلاص بورتو هتكسب انتر ميامي، وبالميراس هتكسب انتر ميامي. فكده هم معاهم 4. انت الماتش جاي هتقابل مين؟ هتقابل بالميراس طبعا عايز يكسب، عايز يكسب عشان هو متعادل، فهو عايز يكسب بقى عشان يضمن التأهل. فهيبقى ماتش صعب. يعني كان عندي امل ان لو بورتو كسبت بالميراس انت ممكن تقدر تعمل معاهم حاجه. هيبقوا نازلين مضغوطين خسرانين مش عارف ايه، تقدر تعمل معاهم حاجه وتتعادل او تكسب. ده انا كان عندي امل في كده. او لو ما عرفتش تكسب وخدت التلاتة بونت مثلا بتوع بانتر ميامي، او ما خدتهمش التلاتة بونت بتاع انتر ميامي، ومعاك بونت واحد، كان بورتو خلاص هتكسب بالميراس وكانت هتكسب انتر ميامي، هيبقى معاها 6 بونت. هتلعب الماتش بتاعك في المدلع، كان ممكن تخطف المكسب او تتعادل. اي حاجه اي حاجه، وانت كان يبقى معاك 3 بونت مثلا بتوع الانتر. انما الوقت المجموعه اتصعبت، انت الوقت معاك نقطه. لو انت اتعادلت مثلا مع بالميراس ومع بورتو مثلا، يعني انت معاك 3 بونت. بورتو وبالميراس خلاص ماتشك مش محسوب، اتعادلت معاهم، ده معاه 2 وده معاه 2، كل واحد فيهم ينزل يكسب انتر ميامي. هيكسب انتر ميامي هيبقى معاه 5 و5. انت كده معاك 3 بونت، فانت بره المجموعه. انما لو كنت كسبت كنت هتتعادل، كنت هتصعد. ولو كانت بورتو كسبت بالميراس، فبالتالي بورتو هيبقى معاها 3، وهتكسب مثلا ماتش انتر ميامي هيبقى معاها 3. فانت لو كنت كسبت، لو كنت خدت ال3 بونت بتوع الانتر ميامي، بونت واحد من بالميراس، شكرا تتأهل. او بونت من بورتو، اتأهلت رسمي. كان ساعتها بالميراس هيبقى خسر ماتش وتعادل معاك ماتش معاه نقطة، او كسب ماتش، او كسب الماتش بتاعك، يعني بقى معاه 3 بونت. كسب انتر، لا بس برضه ما كنتش المجموعة اتلبخت. انا ما عدتش فاهم، يعني انا ما عدتش فاهم. فالمجموعه بقى خلاص بقى نقعد بقى نحسب. انت لازم تكسب ماتش، لازم تكسب ماتش، ما فيش قدامك. هتكسب بقى ماتش مين؟ بالميراس. ماتش صعب جدا، ما فيش حاجه صعبه في الكوره. كل حاجه وارده، والنادي الاهلي نادي كبير ونقدر نعمل اي حاجه. ده اكيد. بس احنا بنتكلم حاليا بالورق واللي احنا شايفينه قدامنا من الفرقتين، من بورتو وبالميراس. هيمسكوا انتر ميامي، مفيش هيخلصوها 10 النهارده، هيخلصوها 10 شبه ماتش البايرن. فانا هتحسبها شمال تحسبها يمين، المجموعه متلبخه. وان شاء الله ربنا يستر، وان شاء الله خير. ان شاء الله يبقى التاهل من نصيب النادي الاهلي و... ونلعب بقى باريس بقى. لعب باريس مثلا، ما هي باريس خلاص، باريس هتصعد اول. فان شاء الله خير، وهنبقى نبدا بقى نحسب بقى ونشوف هنجيبها شمال ولا هنجيبها يمين، ولا احنا هنكسب ده ولا خير ان شاء الله باذن الله.